بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم البنات. اليوم ان شاء الله فيديو خفيفة اللي هي لي كريب المحلات راحين يجيكم بطريقة مقرمشة ولا طريين كما تحبوا. اذا حبيتوا تعرفوا السر ولا ستوس كملوا الفيديو للاخر. شوفوا هذو درتهم ان بو كروستيون مع انه ما نحبوهمش في الدار بزاف كروستيون. وهنا طرايه هذه هي، حبيت برك نوري لكم الفرق بيناتهم بما انه بعجينه وحده فقط. السر راهو يكمن غير في طريقة الطياب. هذه هي. بالنسبة للمقادير كذلك حنديروا المقادير بالكاس، يعني مش راح نستعملوا ميزان. وصفة ناجحة 100%. مقادير متوفرة في كل بيت بذوق الشوكولا، كما أنه تقدروا تستغنوا على الشوكولا وديروهم بذوق الفاني. نتمنى لا فيديو تاع اليوم تعجبكم، وماذا بيا مشاهده خياتي للاخير. وذوك قبل ما نبداو في المقادير تاعنا ادعوكم باش خياتي ديروا لي جيم. نتمنى انكم ديروا لي كامل جيم في هذه اللحظه، ونبداو على بركه الله. كما كنتوا تشوفوا هذو درتهم ان بو كروستيون كما راكم تشوفوا. قدمتهم مع الموز وصوص شوكولا، والاخرين درتهم بلي فريز وبالبنان وشوكولا من الفوق. جاو ما شاء الله. نبداو على بركه الله. بسم الله. هنا بالنسبه للمقادير عندي 3 حبيبات بيض. اذا كان عندكم البيض تاعكم كبير ديروا 2 حبات برك. عندي كاس حليب، كاس فارينه ناقص منه 2 مغارف عوضتهم بالكاكاو كما راكم تشوفوا هنا. قلت لكم اذا كانوا البيضات تاعكم كبار استعملوا 2 فقط. رشه الملح، 2 مغارف سكر، و2 مغارف زيت. هنا راني درت الحليب ونخلط. شوفوا خياتي في الطاس ونخلط بلو بغا ميكسور. يعني هذا لي كريب لاباط هذه مش راح تبقى تريح، راح نستعملوها ديريكتومون. هنا كنتو شفتوا درت كاس فارينه مع 2 مغارف تاع كاكاو، يعني الكل كاس فارينه، وزدت لهم هذيك الزيت وخلطت مليح. هنا شوفوا راني جوزته في الشينوا باش تعرفوا انه هذه الطريقه ما ديرلكمش لي غرومو وتجيكم ناجحه 100%. شوفوا ما كان والو، صفيته عادي. نبدا مباشره نطيب لي كريب تاعي. هنا كم حبيتهم يجوا شويه صغار درتهم في هذا المقله ما تلصقش، ولا تحبوهم ديروهم اون كريبيير. كنت درتهم ديجا معكم في لا كريبيير يجوا شويه كبار. هنا بالنسبه لطريقه الطياب خياتي، شوفوا اذا حابين لهم طرايه عادي يشعلوا لهم، خلوهم يطيبوا، ماشي نار ناقصه بزاف وماشي متوسطه. اما اذا حبيتوهم كروستيون نقصوا لهم كامل النار وخلوهم يطيبوا في حالهم. اصلا شوفوا كي تروحوا لصاحب صاحب المحل، هو عنده امبات وحده موجده يقول لكم اسكو حبيتوهم كروستيون ولا طرايه. يعني الفرق راهو في الطياب ماهوش في يعني راح يبدل لاباط ولا. تخلوهم اذا حبيتوهم كروستيون تنقصوا لهم كامل النار وديروا كميه قليله تاع لاباط. يعني ماشي راح نديروا كميه كبيره. اذا درتوا كميه كبيره اكيد راح يجيكم شويه خشان وماش راح يتقرمشوا لكم. هذا ما كان، هذه هي لاستيس، ما كان حتى حاجه. كنت قدمتهم بالشوكولا اتارتيني اوبتيلا ولا المتوفره عندكم، ودرت لهم شويه بنان وشويه لي فريز، فاكهه الموسم اللي راهي كاينه. وهذو كنت درت لهم صوص الشوكولا من فوق، جاو من اروع ما يكون. نتمنى تاع الوصفه تاع اليوم تكون عجبتكم ونالت رضاكم. نتمنى تجربوها وتبعثوا لي تطبيقاتكم في الانستغرام اللي اسمه غاتوناس كيما اسم القناه تاعنا. في فيديو قادم ان شاء الله. ما تنسوش خياتي دعموا القناه باش نواصلوا. سلام.